السلام عليكم، ازيكم؟ ايه الاخبار؟ ان شاء الله النهارده هنعمل معاكم الكريب الحلو بطريقه سهله وبسيطه. يلا بينا. هنحط كوب من الدقيق وعليه معلقتين كبار سكر ومعلقه صغيره ملح، ونحط كوب لبن وبيضه ومعلقتين كبار زيت. هنخلط المكونات دي كلها مع بعضها ونضيف ميه واحنا بنقلب. ضفت عليهم ميه من الفنجان دوت بحيث تكون سايله معانا شويه، مش سايله خالص، عشان نعرف نحركها ونوزعها على الطاسه. احنا ممكن نصفي الخليط دوت او عادي نحطه، مش هيعمل اي مشكله. بعد ما صبينا الخليط في الدورق دوت، هنصب شويه من الخليط في الفنجان دوت، بنعاير بيه على قد حجم الطاسه اللي عندي، وبس كده. تعالوا بينا بقى نعمله على الطاسه. وبس كده يكون الفيديو بتاع النهارده خلص. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتنورك في التعليقات تحت. سلام.